لئن لم تنته لأرجمنك
سأستغفر لك ربي سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى أن لا أكون بدعاء ربي شقيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم هو الله الذي
صدق الله